بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان بارك الله فيكم ما شاء الله. خلق الإنسان علمه البيان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء ألا تطغوا في الميزان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام بسم الله الرحمن الرحيم आपके सामने किरात अशरा कुबरा तरीक़ शातबिया इमाम हमज़ा की किरात में आपके सामने कुछ आयात पढ़ूँगा।
ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى إن هي إلا يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس ولقد جاءهم من ربهم الهدى أم للإنسان ما تمنى فلله وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله